بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد إن شاء الله، وحصة جديدة من حصص تقديم فرنسية. إن شاء الله اليوم الحصة اليوم غتكون موجهة لتلاميذ السنة الخامسة ابتدائي. لو ليفر دو ميز ابرونتيساج اون فرونسي. الحصة اليوم إن شاء الله غتكون متعلقة بالوحدة الأولى، باج 7 صفحة 7. communication et acte de langage. عندنا la communication et l'acte de langage. الوحدة الأولى كما قلت لكم الأسبوع الثالث والرابع، سيمين 3 et 4. علاش دخلنا في الأسبوع الثالث والرابع مباشرة؟ لأن في الأسبوع الأول والثاني درت فيه التقويم التشخيصي، ايفالياسيون دياغنوستيك، يعني الاستاذ دار التقويم التشخيصي ديالو مع جميع التلاميذ. والان غندخلوا في الوحده الاولى والله الموفق. اون افون لا 5e اني، الى الامام المستوى الخامس، الى الامام المستوى الخامس. لي زوبجيكتيف، الاهداف ديال هاد لونيتي ديال هاد الوحده: بريزونتي، se présenter, parler de son école. présenter أقدم زميلي أو زميلتي. se présenter أقدم نفسي. parler de son école أتحدث عن مدرستي. هادو هما الأهداف اللي عندنا إن شاء الله. communication et acte de langage. نقراو العنوان: se présenter, parler de son école. يعني كما قلنا أقدم نفسي، أقدم زميلي أو زميلتي في القسم، أو زميلي أو زميلتي في الطاولة. parler de son école أتحدث عن مدرستي. وكما كتشوفوا هنا avant l'écoute، يعني قبل أن أستمع للديالوج، قبل ما نسمع الديالوج عندي واحد الملاحظة، يعني عندي واحد ليماج، عندي واحد الصورة اللي خصني نشوفها ونحاول نعبر عليها من خلال الأسئلة اللي عندي هنايا، يعني قبل ما نسمع الديالوج. واخا عندي هنا هاد ليماج هادي، لاحظوا معايا مزيان اش كنشوف. هاد ليماج كنشوفوا دي زونفون، عندنا ولاد، دي غارسون، دي في. عندنا يمكن يكون المدير، لو ديريكتور. هنا يمكن لا ماتريس، او بيان هنا المعلم، لو ماتر. المهم هنا هاد الصورة هادشي اللي كنشوفو البوابة ديال المدرسة، يعني لو بورتاي، البوابة. يعني عندي مجموعة ديال الاشياء اللي قدرت نشوفها من خلال اول نظرة ليا لهاد الصورة. اذا نمشي هنا للاسئلة. j'observe bien l'image pour répondre aux questions suivantes. يعني ألاحظ جيدا الصورة باش نقدر نجاوب على هاد الأسئلة اللي عندي هنا. Qu'est-ce que tu vois sur l'image? Qu'est-ce que tu vois sur l'image? ماذا تلاحظ في هذه الصورة؟ كما قلت لكم أنا درتها هنايا في ورقة مستقلة، نتوما خذوا الدفتر وكتبوا فيه. Je vois des enfants. Il y a des garçons et des filles. Chaque enfant porte un cartable sous le bras ou sur le dos. هنا كنشاهد في هاد الصورة مجموعة ديال الأطفال، فيهم أولاد وفيهم بنات. il y a des garçons et des filles. chaque enfant porte un cartable. كل طفل من هاد الأطفال عنده واحد المحفظة، كاين اللي هزها تحت يدو، تحت الذراع ديالو، سو لو بغا، وكاين اللي هزها في لو دو ديالو، سور لو دو. نعاود نقرا الجواب. je vois des enfants, il y a des garçons et des filles. chaque enfant porte un cartable sur le bras ou sur le dos. نمشيو للسؤال الثاني، كنتمنى انكم تاخذوا هذه الاجابه هذه. السؤال الثاني: où se trouvent les personnages؟ فين كيتواجدوا هاد الاشخاص هنايا، هاد
يعني هاد الوليدات، هاد الأساتذة فين كاينين؟ حنا نهضرو غير على الوليدات اللي كاينين هنا. Les personnages se trouvent devant le portail de l'école. Les personnages se trouvent devant le portail de l'école. هنا قالك بأن هاد لي بيرسوناج هادو فين كاينين؟ كاينين قدام البوابة ديال المؤسسة ديال المدرسة. تفهمنا؟ نمشيو للسؤال الثالث، هذا هو الجواب ديال السؤال الثاني تتاخدوه. السؤال الثالث كيقول qui peuvent être le monsieur et la dame. qui peuvent être le monsieur et la dame. قالك شكون اللي يقدر يكون هاد الراجل هذا وهاد المرأة هادي. le monsieur peut être un maître et la dame peut être une maîtresse. Le monsieur peut être un maître et la dame peut être une maîtresse. كما قلت لكم الراجل ممكن انه يكون اما مدير ولا ماتر ولا استاذ. et la dame peut être une maîtresse، ممكن انها تكون معلمة في المدرسة. يقدر يكون ان ديريكتور، يمكن يكون مدير، ممكن انه يكون معلم ويمكن يكون انه مدير بالنسبة للراجل. نمشيو للسؤال رقم 4. Quand cela se passe-t-il? Quand cela se passe-t-il؟ هنا وقتاش وقع هذا الحدث هذا، هذا الحدث اللي هنا في هاد لاسين ولا في هاد ليماج هادي وقتاش؟ هنا يقدر يكون في الدخول المدرسي، غالبا في الدخول المدرسي، بما اننا في اول الكتاب، في الاول ديال الكتاب ديال ميز ابرونتيساج ان فرونسي، يكون في الدخول المدرسي. وغنقولوا في الجواب c'est le premier jour de l'école. c'est le premier jour de l'école. هذا هو الجواب. نمشيو للسؤال الخامس. Est-ce que tous les élèves se connaissent? Est-ce que tous les élèves se connaissent؟ قالك هنا واش كلشي الأطفال، هنا واش كاع الأطفال، كاع التلاميذ، لي زيلاف هما التلاميذ، كاع التلاميذ كيعرفوا بعضياتهم؟ واش كتظنوا ان جميع التلاميذ كيعرفوا بعضياتهم؟ هنا غنقولوا لا، لانكم نتوما كذلك ملي كتمشيو للمدرسه اول مره كتقدروا تعرفوا على اشخاص جداد، يا اما جايين من مدرسه اخرى يا اما يعني عاد انتقلوا لذاك المدينه، ولكن كذلك كتعرفوا اشخاص اللي قراو معاكم او الزملاء ديالكم اللي قراو معاكم في السنه الفارطه. اذا الجواب ديال السؤال الخامس غيكون quelques élèves se connaissent et se saluent et discutent entre eux. quelques élèves se connaissent et se saluent et discutent entre eux. هنا قال لك بعض التلاميذ كيعرفوا بعضياتهم وكيهضروا مع بعضياتهم، يعني بعض التلاميذ quelques élèves، يعني ماشي كلشي، والاخرين كيتعرفوا مع بعضياتهم. هذا هو الجواب ديال التمرين رقم 5. ننتقلوا للتمرين رقم 6. هنا que peuvent-ils se dire؟ شنو يقدروا يكونوا كيقولوا؟ هنا هذا السؤال ملي كيكونوا كيتحاوروا التلاميذ مع بعضياتهم ولا لي زانفون الاطفال، لان في جميع الاحوال نتوما باقيين اطفال. que peuvent-ils se dire يعني شنو يمكن يكونوا كيقولوا ملي كيهضروا؟ هنا غادي نقولوا à mon avis، من وجهة نظري انا، ils parlent de la nouvelle rentrée scolaire، leurs vacances d'été et comment ça s'est passé. À mon avis, ils parlent de la nouvelle rentrée scolaire, leurs vacances d'été et comment ça s'est passé. هنا كنقولوا بان في وجهة نظري غيكونوا كيهضروا على الدخول المدرسي الجديد
والعطلة الصيفية ديالهم كيفاش دازت لهم العطلة الصيفية ديالهم. وكيكون هذا هو الجواب ديال التمرين رقم 6. بداية هنا نقراو الديالوج، نقرا معكم الديالوج انا كتبته هنايا اللي غيكون متعلق بهاد الصفحه هادي. نقرا عليكم اولا ثم نجاوبوا على هاد الاسئله ديال جيكوت اي جو كومبرون. جيكوت اي جو كومبرون يعني نسمع الديالوج ونفهمو. الديالوج: Je me présente. Je m'appelle Zakaria. Je suis l'enseignant de français. Je me présente. Je m'appelle Zakaria. Je suis l'enseignant de français. هنا قال لهم je me présente. أقدم نفسي. اسمي زكريا. أنا الأستاذ ديالكم ديال مادة الفرنسية. جاوبوا هنا الوليدات قالوا له enchanté monsieur. enchanté monsieur يعني متشرفين. enchanté هي متشرفين. et toi comment tu t'appelles. هنا الأستاذ هذا الدور ديال الأستاذ قال شي تلميذة et toi comment tu t'appelles. هي تجاوبوا mon nom est ماجدة. mon nom est ماجدة. سولها قال لها et ce garçon en chemise jaune. داك الوليد اللي لابس الشميزه الصفراء سي كي. يتجاوبوا ماجدة c'est Nabil. et elle c'est ma camarade Lubna. elle vient de s'inscrire dans notre école. هنا قال لها هاد الوليد اللي لا شميز جون اللي بالقميجه الصفراء شكون. هذا كيسول ماجدة قالت له سي نبيل. هذا نبيل. وهاديك ايتيل كتوجه للبنت ال سي ما كاماراد لبنى. هاديك زميلتي لبنى. elle vient de s'inscrire dans notre école. جاو هما جداد وجاو دخلوا عندنا المدرسه تسجلوا في المدرسه ديالنا. غنعاود نقراه معاكم. Je me présente. Je m'appelle Zakaria. Je suis l'enseignant de français. Enchanté, monsieur. Et toi, comment tu t'appelles. Mon nom est Majda. Et ce garçon en chemise jaune, c'est qui. C'est Nabil. Et elle, c'est ma camarade Lubna. Elle vient de s'inscrire dans notre école. ننتقلوا هنايا جيكوت اي جو كومبرون يعني كما قلت لكم قبيله يعني كنسمع مزيان وكنفهم. écoute bien le dialogue avant de répondre aux questions. يعني نسمع مزيان كما شفتوا قريناه مره وجوج وفهمناه. ودابا غنبداو نجاوبوا على الاسئله اللي كذلك حضرتها في ورقه منفصله. que fait le professeur. que fait le professeur. اش كيدير هنا الاستاذ اولا المعلم. le professeur se présente aux élèves. le professeur se présente aux élèves يعني الاستاذ اولا المعلم كيقدم راسو تلامذ للتلاميذ ديالو. هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 7. ننتقلوا للسؤال رقم 8. شنو كيقول comment s'appelle-t-il. comment s'appelle-t-il. وكما عرفتوا هنا من بريزونطا راسو في الديالوج شنو قال je m'appelle Zakaria. je m'appelle Zakaria معنى نقولوا il s'appelle Zakaria. il s'appelle Zakaria يعني الاسم ديالو زكريا. نمشيو للسؤال رقم 9 رقم 9. que fait chaque personnage. يعني قال لك كل بيرسوناج من لي بيرسوناج اللي كاين في الديالوج اش كيدير. وكما عرفنا في الديالوج كل بيرسوناج من لي بيرسوناج اللي عندنا في الديالوج se présenter ou saluer
ان اوتر، يعني اما كيقدم راسو او لا كيسلم على شي واحد اخر. chaque personnage se présente ou salue un autre. chaque personnage se présente ou salue un autre. وهذا هو الجواب للسؤال رقم 9. ننتقل للسؤال رقم 10. Que disent-ils pour se présenter? Que disent-ils pour se présenter؟ يعني كيقول لك قبل ما تبريزونتي راسك شنو خصك تقول، يعني شنو هو المفردة اللي كنقدروا نقولوها قبل ما نقدموا نفسنا. هي هادي: بونجور جو مابيل. المهم كنقول سميتي وكتقولي له اي توا، يعني انت. مثلا بونجور جو مابيل نزهه، انا سميتي نزهه. اي توا وانت شو سميتك؟ الا ما كنتيش كتعرفوا ضروري بونجور سلام جو مابيل نزهه، اي توا وانت. هذا هو السؤال رقم 10. ننتقل للسؤال رقم 11. كي بريزونت نبيل؟ كي بريزونت نبيل بالنسبه للديالوغ نبيل شكون اللي قدمو؟ كما كتشوفوا ماجده اللي قدماتو، حيت الاستاذ سولها قال لها اي سو غارسون اون شوميز جون سي كي، هو سالها قال لها داك الوليد اللي لابس الشوميزه الصفراء شكون هو؟ هي جاوباتو سي نبيل. اذا السؤال ديال الجواب رقم 11 غنقولوا سي سا كاماراد ماجده كي لو بريزونت. سي سا كاماراد ماجده كي لو بريزونت، يعني زميلته ماجده اللي قدماته. وكيكون هذا هو السؤال رقم 11. وان شاء الله كنتمنى انكم هادشي كلشي تدونوه. après l'écoute يعني من بعد ما سمعنا. عندنا avant l'écoute قبل ما نشوف الديالوج، يعني كنشوف غير الصوره ونعبروا. عندنا جيكوت اي جو كومبرون، كنسمع وكنفهم. après l'écoute يعني من بعد ما سمعت الديالوج وفهمته مزيان. j'exploite. présente-toi et présente ton voisin de table à tes camarades. هنا قال لك بريزونتي نفسك. présente-toi et présente ton voisin de table à tes camarades. هنا كيقول لك قدم نفسك وقدم الزميله ديالك اللي جالسه حداك في الطابله، يعني دو تابل يعني طون فوازان دو تابل، الاصدقاء ديالك يعني زميلتك في الطاوله، الزملاء الاصدقاء ديالك في القسم. هنا درت لكم واحد المثال صغير، يعني تقدروا تمشيو عليه. مثال صغير بسيط، مثلا نقولوا je me présente à vous. je m'appelle Selma, j'ai 10 ans et j'étudie au 5e niveau primaire à l'école طارق بن زياد. انا اختاريت واحد الاسم ديال المؤسسه. et voici ma camarade ليلى، وهذه صديقتي ليلى. بكل بساطه كنقدم لكم نفسي، انا سميتي سلمى، جو مابيل سلمى، جي 10 ans، عندي 10 سنين. جيتيدي يعني كندرس في الخامس ابتدائي نيفو بريمير على ليكول طارق بن زياد، يعني كتهضر على المؤسسه اللي انت كتقرا فيها. اي فواسي ما كاماراد ليلى. ممكن ان يكون عندك زميل او زميله حداك في الطاوله، ممكن انك تغير الاسم بالنسبه للاسم الشخصي ديالك. انا اختاريت اسم، يعني اسم طرح لي على بالي اختاريته، وكذلك بالنسبه لليلى ممكن انكم تبدلوا، وهكا تقدروا تبريزونطيو راسكم، ديروا لا بريزونطي الكاماراد ديالكم او زميلتكم ديال الطاوله. وكيكون هذا هو السؤال الاخير. هنا بواط اوتيل
pour se présenter ou présenter pour se présenter أو présenter يعني من أجل تقديم نفسي أو تقديم غيري. quelqu'un on peut utiliser les expressions suivantes. قالك باش نقدم راسي أو نقدم اللي حدا الزميل ديالي كاين des expressions يعني واحد المفردات اللي يمكن ليا أنني نستعملهم. je m'appelle, mon nom est, je me présente, voici, je me présente plus non. يعني كل شيء خصنا نقدروا نديروه كاع هاد المفردات هادو نقدروا نستعملوهم pour présenter باش نقدموا نفسنا. هنا j'étudie à l'école تختار اسم بحال درت هنا j'étudie au 5e niveau primaire à l'école طارق بن زياد يعني كنقرا. j'étudie يعني كنقرا في 5e niveau primaire يعني 5e niveau primaire يعني في الخامس ابتدائي. je suis en classe de كما دابا قلت لكم mon école est شنو سميت المدرسه ديالي dans ma classe il y a dans ma classe il y a يعني شحال من شخص كاين في القسم ديالي 20 22 30 شحال ما كاين كنكتب. هذا هو بالنسبه للبوط اوتيل يعني الكلمات اللي استفدنا منهم في هذا الدرس هذا. وان شاء الله اصدقائي كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا بزاف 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 من الدرس ديال اليوم. حاولت انني نبسطو معكم يعني الاغلبيه هضرت بالعربيه. كنتمنى ان تعم الفائده. اصدقائي اللي شاف قناه نزال التعليم نزال ايديكاسيون اول مره ما يبخلش عليا بالبارطاج مع الاصدقاء والاحباب، اللايك، البصيمه كما كنطلب منكم دائما فضلا وليس امرا. اللي كيشوف قناتي اول مره يشترك يفعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. غو بيزو كنحماق عليكم وشكرا للناس القدام وشكرا للناس اللي دخلوا جداد. ودائما كما كنقول لكم تعليقاتكم كتفرحني بزاف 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 بزاف. بسلام عليكم وان شاء الله سنه موفقه نكملوها كاملين مع بعضياتنا ان شاء الله يا ربي. الى اللقاء.